السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ أم نضال. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة اولا مجموعة ديال الوصفات والتقنيات اللي غادي نحضروا بها واحد لونطرومي اللي كيجي رائع جدا، واللي ممكن تحضروا في المناسبات الخاصة ديالكم كعيد الميلاد او لا عيد الزواج، فبشكل قلب رائع جدا. ما نطولش عليكم بزاف باش نشوفوا هاد التقنيات كلها لانه الفيديو غيكون شويه طويل. وقبل غادي نشوفوا اللومول اللي هو هذا الشكل ديالو، فكيكون على جوج ديال يعني كيجي بحال هكا، كيتباع بحال هكا فسيليكون او يعني الاطار ديال لو فون دو تارت، فكنديروا تارت وكنديروا فوق منها لاموس او لا لونطرومي. فيعني تقنيه رائعه جدا، الاشكال ديال الحلويات هكذا زوينه بزاف. بالنسبه كما كتشوفوا يعني في العلبه يعني عندكم الديامتر ديال هاد اللومول واللي كيناسب هاد المقادير اللي غنعطيكم، فغادي نخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعه. فهنا غنحضر اول شيء لاموس. فبالنسبه لهاد لاموس فانا غادي نديرها بجبن، فهنا ممكن تكتفيو بالجبن فقط. انا غادي نضيف اضافه اخرى هي شوكولا غوبي. نحتاج 150 غرام ديال الكريمه سائله، كنحتاج 80 غرام ديال الجبن الابيض، انا استعملت هنا فيلادلفيا، كنحتاج 20 غرام ديال السكر كلاصي، كنحتاج 40 غرام ديال الشوكولا غوبي اللي ممكن تعوضوا الشوكولا الابيض طبعا يكون نوع جيد، ورقه واحده ديال لا جيلاتين اللي طبعا كنديرها في الماء بارد هكذا باش كترطب. كنحتاج ايضا 26 غرام ديال السكر سنيده، كنحتاج 8 غرام ديال الماء، وكنحتاج جوج اصفار البيض. هنا كتشوفوا غير واحد، غادي نستعمل جوج ديال الاصفار ديال البيض. فكناخذ كاسرونه اللي فيها الماء، كنضيف عليها السكر باش كنحضر باطا بومب. هاد السكر مع سنيده كنوضعهم على النار ما تكونش مجهده لانه كما شفتوا كميه قليله، فهكذا يعني من الافضل يكون عندكم ترمومتر باش كتعبروا حتى كيوصل 119 درجه، ما يوليش كريستاليزي السكر ديالكم كيتحجر. فردوا البال معاه باش كيبقى بحال اللي كنحصلوا على سيرو. في نفس الوقت كنكون كنضرب البيض، فهنا كما كتشوفوا يعني جوج اصفار ديال البيض راه ماشي واحد، وانا كنضيف تدريجيا داك الخليط ديال السكر مع الماء، وانا كنضرب يعني كنضيفو بشويه، كنضيفوش دقه واحده باش ما يطيبش ليا البيض. وكنبدا نضرب وانتم كتشوفوا يعني ان البيض ديالكم تيطلع وفي نفس الوقت كيبيض اللون ديالو، كنحصلوا على واحد الخليط كريمي. وهنا ما كتوقفوش من التضرب، واخا كتكملوا الكميه ديال السيرو اللي عندكم، فكتبقاو تضربوه حتى كيبرد، يعني هذاك الخليط ما يبقاش سخون. وكما قلت لكم فكتحصلوا على واحد الخليط كريمي. وصافي كنحتفظ بالخليط ديالي على جنب. هنا في نفس الوقت كنوضع الشوكولا كيذوب في حمام مائي، وكناخذ بول اللي كنوضع فيه جبن مع سكر كلاصي، وكنحاول انني نخلطو مزيان باش ما كيبقاش يعني كيولي خليط هكا مخلط مع السكر، ما كتبقاش يعني داك القطع اولا داك الجبن قاصح، يعني قطع يعني كيولي بحال شكل كريمه. هنا كما كتشوفوا الشوكولا ديالي ذوبتو. المهم هاد المرحله غادي بغيت غير نوريها لكم في الفيديو، يعني ما ديروهاش نو. انا عارفه ان غادي شي حاجه اللي كنديرها غلطه، وفي نفس الوقت قلت خليني نديرها باش نوري لكم الغلط فين كاين. دابا انا خديت الجيلاتين فيه الماء، عصرته من الماء، ضفتو الشكلاط، سي نورمال يعني الماء والشكلاط ما كيتفاهموش. دونك شوف كيفاش غيولي الخليط، ما غاديش يعني ديجا هذاك الماء غادي يحجر ليا اولا غادي يقصح ليا الشكلاط، يعني ما غيدوبش ليا الجيلاتين في هذا الخليط. هنا اش كديروا راه كذوبوا يعني كذوبوا هاد الشوكولا في حمام مائي، كتسخنوا شويه الحليب غير شويه باش كتحصلوا واحد الخليط شويه ليكيد، كتخلطوا داك الحليب سخون مع الشوكولا عاد كتضيفوا الجيلاتين اللي كتقطروه من الماء. يعني ما ديروش هاد الطريقه اللي انا اكسبري بغيت ندخلها لكم في فيديو باش تشوفوا يعني الاشياء يعني الغلط اللي كيكون. دونك هنا انا دابا درت الحليب سخنته في كاسرونه، ضفت عليه الشكلاط كما كتشوفوا، خلطهم مزيان، ضفت الجيلاتين، داب ليا الجيلاتين، حصلت على خليط سائل على عكس الخليط كما شفتوا فاش خلطت الشوكولا مع الجيلاتين. صافي وكنبدا نضيفوا الخليط ديال البيض، وانا كنخلط مزيان وبسرعه دائما لانه هذا الخليط حتى هو ديال الشوكولا راه سخون. وهنا كنخلط الخليط ديال الجبن مع هاد لاباطا بومب وخليط الشوكولا. فصراحه تجانس رائع جدا ديال هاد الجبن مع هاد الشوكولا. كما قلت لكم ممكن تكتفيو بالجبن فقط، يعني كيجي بمذاق الجبن، تجي لاموس ديالكم بمذاق الجبن. الا دخلتوا هاد الشوكولا كيعطي واحد المذاق حتى هو مميز. هنا كنبدا نخلط مزيان، يعني
حتى كنحصل على خليط واحد باش كتجيني لاموس الليس. يعني كما كتشوفوا كاينين حبيبات، هادو حبيبات ديال الجبن. باش غادي نحيدوهم غادي ناخذوا هكذا ضراب. انا عندي هاد الميكسور بلونجون، عنده هاد اليد اللي بحال الباتور، غادي نستعملها انه كميه قليله باش ما نستعملوش الاخر اللي كيكونوا فيه جوج ديال اليدين. سينو كديروا تركبوا غير وحده في الاخر وكتخدموا غير هكذا باش كتخلطوا هاد الخليط ديالكم وما يبقاوش الحبيبات. وبالنسبه لهاد لاموس فانا كنوجدها نهار قبل باش هكذا كتجمد مزيان، باش كنبيتها في الكونجيلاتور كتجمد مزيان. دونك هذه من الاشياء اللي كنوجدها ليله قبل. صافي كنحتفظ بالخليط ديالي على جنب، كناخذ لا كريم كندربها مزيان، وكالعاده كنضربوها ميمونتي، يعني ما كتكونش طالعه عاقده مزيان. علاش غادي نشرحها لكم، يعني دائما كنقولها لكم في فيديوهات، ولكن اللي غيشوف الفيديو اول مره كنطلعوها ميمونتي باش كتجينا لاموس خفيفه. وايضا ملي كنقطعوا لاموس ديالنا، يعني ملي كنخرجوها من المجمد كنقدموها كنخليوها يعني ملي كتطلق يعني كتذوب شويه، كتجينا سهله في القطيع، ما كتبقاش قاصحه، وحتى في الماكله ديالها كتحسوا بها خفيفه في الماكله ديالها ورطبه. دونك هذه علاش كنطلعوها ميمونتي. وصافي غادي نخلطها مع الخليط الاول ديال الجبن والشوكولا. طبعا كنخلط من التحت الفوق بشويه باش كتبقى يعني لا كريم ديالنا محافظه على القوام ديالها. وهنا كناخذ السيليكون ديالي وكنكب فيه الخليط. صافي هنا كنغلف بلاستيك غذائي وكندخل لي مول ديالي للمجمد طبعا ليله كامله. غادي نحضر دابا لا بات صابلي اللي غادي تكون كقاعده ديال هاد لونطرومي اللي غادي نديرها بالشوكولا وباللوز. فهنا بالنسبه لهاد البات صابلي ممكن تحضروها ليله قبل كتساعدكم، سينو يعني حتى نهار بنهار، لانه ما كتحتاجش بزاف، يعني كتحتاج واحد نص ساعه في الثلاجه، ولا يعني بيتوها راه ماشي مشكل، كيبقى على حسب الوقت ديالكم. اذا كنحتاجوا فيها 150 غرام ديال الزبده، طبعا الزبده نوع جيد. كنحتاج ايضا واحد البيضه كامله. كنحتاج 125 غرام ديال السكر، انا هنا خلطت بين السكر العادي والسكر الاسمر. وهنا في لوبول كتشوفوا خليط ديال يعني 250 غرام ديال الطحين الا كنتو غديروا غير الطحين بوحدو. الا بغيتو ديروها باللوز وبالشوكولا اذا كديروا 205 غرام ديال الدقيق، كديروا 30 غرام ديال بودره اللوز، وكديروا 15 غرام ديال بودره الكاكاو المر. يعني الا جمعتوا المجموع ديال هادشي غتلقاو انكم درتوا 250 غرام في المجموع. فداكشي اللي نقصتوه من الطحين كتضيفوه يا اما بودره اللوز اولا بودره نوازيت او اللي بغيتو وبودره الكاكاو. دونك هنا كنغرب لهاد المكونات الجافه مزيان، يعني كنغرب لها ما كيبقاوش دوك الحبيبات، كنضيفها على البول اللي فيه الزبده وكنبدا نخدم يعني الزبده مع هاد المكونات. طبعا هنا من الافضل الزبده تكون بحراره المطبخ باش كتساعدكم. صافي كنبدا نخدم كندخل الزبده في هاد المواد الجافه. طبعا هنا كنضيف حتى السكر وكنضيف رشه الملح، يعني ما نساوش السكر وما نساوش واحد الرشه ديال الملح. صافي كنخدم كما قلت لكم هاد المكونات. ملي كنحس انني دخلت يعني الزبده مع هاد المكونات الجافه فكنضيف البيضه وكنخلط. وهنا باش تحكموا انكم تخدموا لاباط ديالكم مزيان فحاولوا انكم توضعوها فوق الطاوله ديالكم وتخدموها يعني ماشي بصبعانكم بالوسط ديال ايديكم، يعني لهاد البلاصه المنطقه اللي كنسميوها لابوم كتبقاو هكا تخدموها باش كتدخلوا داك الزبده مع الطحين والبيض باش كتحصلوا على عجينه متماسكه. فهنا ما تحاولوش انكم تدلكوها، لانه الا دلكتوها فغادي تولي كتجبد، يعني فما غاديش تبقى بات صابلي، دونك ما غاديش تولي بات صابلي. دونك فقط غير ما كيبقاوش دوك الحبيبات ديال الزبده اولا الزبده كتبان، يعني كتدخل مع المكونات الجافه. كنلف العجين ديالي في بلاستيك غذائي وكندخلو الثلاجه. من الاشياء ايضا اللي ضروري تحضروها ليله قبل هي الكلاصاج. علاش كنحضروه ليله قبل؟ باش اللون ديالو كيطلق اكثر. يعني ممكن نخدموه في نفس النهار، ولكن ملي كتخليوه خصوصا الا كنتو استعملتوا يعني الوان بحال هكا، يعني اللون الاحمر، يعني كتبغيو داك اللون الاحمر يجي كما كنقولوا عاطي هكذا في الشوفه، فضروري يعني يبات باش دوك سورتو الا خدمتو حتى بالبودغ يعني ملون بودغ، باش دوك الحبيبات كيذوبوا تماما وكيطلقوا اللون ديالهم اكثر. بالنسبه للكلاصاج انا ديجا شاركته معكم،
غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. وهاد ثلاثه الاشياء اللي هي الكلاصاج لاموس ولا بات ممكن تحضروها حتى يعني 3 ايام اولا قبل، ما ماشي مشكل، ممكن تحتفظوا بهم في المجمد. يعني لاموس تخليوها في المجمد. نفس الشيء بالنسبه لاباط والكلاصاج، الوقت اللي اولا النهار اللي كتبغيوهم عاد كتجبدوهم. يعني هادو اشياء ماشي مشكل. هنا خديت لاباط باش كنطلقها باش نشكلها في لومول. دونك كناخذ شويه ديال الدقيق اللي كنرشو فوق الطاوله باش طبعا العجين ما كيلصقش، وكنبسطو مزيان. فهنا ما ترققوش بزاف وما تخليوهش غليظ باش ما تجيش لاباط ديالكم قاصحه، ومني تكونوا كتاكلوا ما تحسوش انكم كتاكلوا غير هاد العجينه ديال الصابلي. وهنا كناخذ لومول وكنقطع يعني القاعده، يعني هكذا احسن من انكم تحطوا العجينه وعاد تبقاو تبسطوها باش يعني هاد الطريقه كتجي افضل و يعني بروفيسيونيل اكثر. فقطعوا القطعه ديالكم هي الاولى اللي كقاعده. صافي كنوضعها في المول وكناخذ يعني اللي بقى لي من العجين وكنطلقو بشكل طولي. وهنا خديت هاد القطعه فباش نقطع الشريط مقاد، فكنحاول انني نبر. هادي عندي خاصه بعجين السكر، و يعني عمليه اكثر، يعني كتحددوا القياس اللي بغيتو وكتخدموا بها. سينو يعني غير الموس اولا القطعه ديال البيتزا كتحاولوا انكم تشوفوا العبار ديالكم وكتقطعوا الشريط ديالكم. وصافي هنا كنبدا نلبس الشريط اللومول وانا كنضغط. فهنا بالنسبه للومول يعني ملي كتكون هكا نوعيه جيده ما كتحتاجوش انكم تدهنوها، على عكس لي مول الاخرين خصنا ندهنوهم. وهنا الا دهنتوهم فضروري انكم تدهنوا، ما تخليوش قطع ديال الزبده لاصقه فيهم، يعني دهنوهم تماما. صافي هنا كنلصق اللخه ديال الشريط مع الشريط الاخر وكنحاول انني نضغط باش كيثبت على لومول، وايضا كنضغط حتى لتحت باش كيثبت على القطعه اللي لتحت، يعني ما كتبقاش وحده مفروقه على الاخرى. يعني كما كتشوفوا كنبدا نضغط بصبعي هكذا باش كتدخل العجينه ديال الشريط مع العجينه اللي لتحت اولا القاعده. وصافي بسكين كنحاول انني نزول الزوائد، يعني يعطيو هكذا شويه ديال الخضر باش يجي هذا القالب ديالكم يجي شكله جميل. وصافي كنتك بفورشيت هنا باش يعني ننجح لكم هذا القالب ديالكم وما ينزلوش لكم دوك الجوانب في الفرن. فحاولوا انكم تدخلوهم من بعد ما تشكلوهم هكذا، دخلوهم نص ساعه للثلاجه، عاد دخلوهم الفرن. فكطيبوهم على 180 درجه تقريبا 10 حتى ل 15 دقيقه. دابا غادي نحضر واحد لو بيسكوي سوكسي او لا اباري سوكسي او لا بات سوكسي اللي غادي تقريبا طريقتها بحال البيسكوي داكواز. هنا باش نديرها وسط هاد لو فون دو طارت اللي حطيت. اذا كنحتاجو 100 غرام ديال بياض البيض، كنحتاج 15 غرام ديال السكر سنيده، كنحتاج 56 غرام ديال السكر كلاصي، وكنحتاج 75 غرام ديال بودره اللوز و15 غرام ديال الدقيق. دائما هاد النواشف كنغرب لهم هكذا باش كنحيدو يعني دوك القطع اللي كتكون كبيره، ما كتبقاش هكذا كما كتشوفوا. يعني اللوز كيكون هكا كويرات، السكر كلاصي ايضا، باش كنحصلوا على الاشياء كلها هكذا مغربله. وكناخذ هنا بياض البيض كنضيف له واحد الرشه ديال الملح وكنبدا كنضربو. وانا كنبدا نضيف السكر تدريجيا، يعني كنطلعو على شكل مورينغ. هنا من بعد ما كنطلعو مزيان فكناخذ النواشف وكنبدا نضيفها على دفعات، يعني تدريجيا على 3 تقريبا ديال الدفعات. وانا كنخلط من التحت للفوق بشويه باش يعني هذا البيض كيبقى محافظ على القوام ديالو. وصافي هنا كناخذ الانيه ديال الفرن ديالي وكنبدا نخرج اولا كنبوشي هاد لاباط ديالي. فهنا كما كتشوفوا كندير هاد قطعت يعني البوشادو صغير باش تجيني هاد البسكوي يجينا رقيق، لانه كما قلت لكم غادي ندخلو في وسط يعني داك لو فون دو طارت. بغيتو يجي رقيق باش من بعد غندير فوق منه غاناش، يعني باش ما يجيش معمر ليا الفون دو طارت. صافي وغادي ندخلو الفرن على 170 درجه تقريبا واحد 10 حتى 15 دقيقه، راه ما كياخذش الوقت بزاف. وهنا قبل ما ندخلو خديت هاد الحبيبات يعني باش يعطي واحد القرمشه في لو بسكوي.
يعني ماشي عقيق، هذا بحال شكل كريسبي، يعني ماشي قاصح بزاف، وفيه اللوغو ديال الفواكه الحمراء يعني اون جينيرال. فغنرش شويه من الفوق. وهادو لي فون دو طار ديالي بعد ما خرجتهم من الفرن، فكنخليهم يبردوا، ومن بعد كنديموليوهم بشويه، راه بسهوله كيتزالوا من ليمون ديالهم. هذه ايضا اضافه وانا كنخدم عاد جاتني في راسي. دونك عندي لي فريز، خديتهم طحنتهم، كما شفتوا ماشي طحنتهم بزاف، ضفت لهم السكر، نعطيهم تقريبا 80 غرام ديال لي فريز مع واحد 50 غرام ديال السكر على حسب الذوق، يعني على حسب لي فريز. صافي، وغنوضعهم على النار، غنخليهم يطبخوا اولا كيطيبوا باش كنحصلوا على شكل ماشي كونفيتور يعني يجي عاقد بزاف، مي هو ان كولي ديال. وصافي هنا وصلنا للمرحله ديال المونتاج ديال هاد لونطرومي ديالنا. فكناخذ الفون دو طارت ديالي اللي حطيت بالشوكولا واللوز، ايضا البسكويت ديالي بعد ما خرجتهم من الفرن كنقطعو يعني على شكل القلب، يعني بقطع اولا بلومول ديال القلب. غير هنا غادي نقص منه شويه لانه غادي باش يجيني وسط لا طارت. هنا كما كتشوفوا هنا هاد المرحله ما بانش، يعني كناخذ هذاك لو كولي اللي حضرت ديال لي فريز وكنديرو كنحاول انني نوزعو كطبقه رقيقه هكذا في الداخل ديال لا طارت على هذا الشكل. يعني هادو كلهم اشياء اللي عطاو واحد المذاق رائع لهاد لونطرومي. وصافي هنا كناخذ البسكويت ديالي سوكسي وكندخلو بهذا الشكل. هنا كاخر مرحله، يعني حتى كنبغي نخدمو اولا نحط هاد لا غاناش فوق يعني فوق لو غاتو، عاد كنحضرو باش ما كيجمدش. فحضرت غاناش، يعني غادي نخلي لكم الرابط ديال الطريقه ديال التحضير ديالو ساهل. يعني خلطت الحليب مع الكريمه، غنكتب لكم المقادير. خلطت الحليب مع الكريمه، سخنتهم، وصافي ملي سخنوا ضفت لهم الشوكولا. بالنسبه للمقادير مضبوطه غنكتبها لكم في صندوق الوصف. من بعد ما سخنات الكريمه مع الحليب ضفت لهم الشوكولا، خلطت مزيان حتى داب صافي، وضفت الزبده و يعني قطعه ديال الزبده وصافي. يعني هذه الطريقه باش كنحضر داك الكاناش، يعني ديجا شاركت معكم بالعسل، غير هنا ما ضفتش العسل. كما قلت لكم كديروا اخر مرحله باش كيكون يعني باش تقدروا تخدموا به مباشره. صافي غادي نحاول بسباتول نقاد الوجه هكذا باش ندير واحد الاضافه في دوك الجنيبات ديال يعني ديال هاد لاطاغت. خديت حبيبات ديال الشوكولا اللي رقيقه وغادي نرشها على الجوانب بهذا الشكل، اللي كنمشي غير مع الجوانب. صافي هنا كتكون واجده هاد لاطاغت ديالنا، كيبقى غير نوضعو فوق منها لونطرومي اولا لاموس اللي حضرنا. هادي لاموس ديالنا. فبعد ما كنخرجها من المجمد، طبعا حتى كنكون موجده الكلاصاج، مخرجاه من الثلاجه وخليته يعني اولا سخنته باش كيذوب. في نفس الوقت موجده الاشياء ديال باش نحضر الفولور. كما كتشوفوا يعني الشكل ديال اولا الوجه ديال هاد لاموس كيجي ليس جدا، يعني ممكن تقدموه كيف ما هو، فبلا تزيين كيجي رائع جدا. هنا غادي ندير له الفولور هو الاول، فكنستعمل البيستولي بالنسبه لهاد الاشياء، يعني البيستولي اولا لي بروش. يعني درت لكم فيديو الالوان الملونات، زبده الكاكاو، هادشي كلشي هضرت عليه في فيديو، غادي نخلي لكم الرابط ديالو الا ما شفتوش دخلوا شوفوا. يعني تعرفوا بزاف د المعلومات على هاد الاشياء. هنا ما استعملتش داك الصحن الدوار اللي كيدور، فشوفوا يديا كيفاش ولات، ولكن يعني غير زبده كاكاو ملون كديروا الماء سخون في يديكم دغيا كيمشي. مهم لانه خصني نخدم بالزربه باش لونطرومي ما تدوش، ما تبداش تذوب، انه الدار سخونه فباش ما تذوبش ليا. طبعا كما كتشوفوا كتكونوا مفرشين هكا بلاستيك او لا كارطون باش ما كتوسخش، لانه فعلا هذا البيستولي كيجلخ لكم الدنيا. بالنسبه كيفاش حضرت المكونات اولا هاد البلوغ اللي انا كنرش دابا، فبمولوين احمر، زبده ديال الكاكاو
والشوكولا الابيض. يعني كندوب الزبده ديال الكاكاو، كنضيف ليها الملون، كنخلط مزيان، كنضيف عليهم الشوكولا مذوب. بالنسبه للمقادير مضبوطه غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، والطريقه راه ديجا شاركتها معكم. يعني غير باش تكون الحراره ما ديباسيش 45 درجه بالنسبه لزبده الكاكاو، وبالنسبه للشوكولا ملي كنكونوا كندوبوهم. صافي دونك انا درت دابا الفولور، غندوزو للكلاصاج. وهنا بالنسبه للكلاصاج طبعا خرجته من من الثلاجه بليتو. سخنته سواء في حمام مائي اولا في ميكرو اوند كتسخنوه، يعني كتقابلوه بالترمومتر حتى كيوصل للحراره. يعني على حساب نتوما كيفاش كتبغيو تخدموهم، بين 25 حتى ل 31 درجه ممكن تكبوا الكلاصاج ديالكم. وهنا كتبداو يعني بشويه باش كتشكلوا داك يعني باش يجيكم في الوسط. يعني كما شفتوا يعني كتجي بحال واحد الخط كينزل، ما تكبوش دفعه واحده باش كتحصلوا على الشكل اللي نتوما بغيتو كيفاش يجيكم. صافي وكنديروا في النصف ديال هاد لاموس، والنص الاخر كيجي بالفولور. داك اللون الابيض اللي كتشوفوا في الفولور راه غير البروده ديال هاد لونطرومي اللي كترجع على الفولور بحال الثلج. يعني من بعد ملي غادي تقاد الحراره بيناتهم فغادي يولي اللون الاحمر، وغتشوفوا الصور النهائيه. صافي كنخليو الكلاصاج ديالنا كيتسقطر مزيان. وهنا المرحله الاصعب اللي كتجينا في هاد لي زونطرومي هي كيفاش تهزوا هذاك لونطرومي ديالكم تحطوها بحال هكذا. يعني فريمون خصكم واحد الخاطر وبشويه باش يعني لانه التقديم في هاد لي زونطرومي هو كلشي، يعني الشكل النهائي. فكنحاول كناخذ لي سباتول، يعني كنخدم لي دو سباتول، وحده من جهه وحده من الجهه الاخرى، وكنحاول انني نحط بشويه. وحاولوا يعني هنا راه ما حطيتهاش في الوسط، ما جاتش في الوسط تماما. حاولوا ملي تبغيو تحطوا تردوا البال لهاد لي ديتاي. صافي كنحط لونطرومي ديالي فوق لا تارت اللي حضرنا، وكيكون هكذا الشكل النهائي ديالها. فبغيتو تزينوها هكذا يعني بورق ذهبي اولا الفوي دور اولا الفوي ارجونتي، كيبقى لكم الاختيار كما انا حاولت انني من نضيف حتى اضافه تزيين، نخليه كما هو، يعني هاد الفولور مع الكلاصاج والشكل ديال لو غاتو اللي اختاريت انه يكون بالاسود من التحت. وغادي نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال لونطرومي ديالنا. اذا هذا الشكل النهائي ديال لونطرومي ديالنا كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعه جدا. يعني لا في الشكل ديالها، يعني هاد لي مول عطاوها اولا الشكل ديال لي مول عطاوها شكل جميل. ايضا كيفاش تخدمات، يعني هاد المزيج بين الكلاصاج مع الفلور كيعطيها واحد الرقي، كتجي راقيه جدا. ايضا المذاقات اللي فعلا روعه روعه روعه، يعني لاموس اللي خفيفه، كنجيو في الكاناش حتى هو اللي رطب. ايضا يعني داك المويلو ديال لو بسكوي اللي لداخل. وايضا يعني القرمشه ديال الصابلي اولا لاباط صابلي ديالنا اولا لو بسكوي ديالنا. وبالنسبه وغادي نقطع باش تشوفوا الشكل من الداخل. بالنسبه للتقطيع ديال هاد لي زونطرومي دائما حطوا حداكم الورق، يعني ورق المطبخ، وانتم كتقطعوا يعني القطعه الاولى حاولوا انكم تمسحوا الموس ديالكم باش دائما تحافظوا على داك الشكل الداخلي، لانه كما شفتوا يعني لنا اللون الاحمر اللي غادي يخسر لنا الالوان من الداخل الا ما درناش هاد اننا نقيو السكين ديالنا. صافي كنقطعوها في هذا الشكل ديالها من الداخل، الطبقات ديالها رائعه رائعه جدا. نتمنى هاد الافكار كلها تعجبكم وتجربوا جربوها اولا تجربوا يعني بعض منها، فنصائح وافكار باش تنجحوا لي غاتو ديالكم. والى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله.